بوفني سمي في سنجنينو والجدي جان سلالو قفان سمي تساسر كتو تكتو مسلالني يجي لما جامسو والفقرة دربو جاء الرسول دبرتين والفقبدو أرجيت في شيء غرابة جدا علماء الإسلام لفكاه نم تكو بودا يوبيك إجزاء إدو تكتو من ملالي نمركوتو كبيني نماتي لبو نمراتي إبا جيسو إسايو كبيك مدعي نم تكو إجزاء سمي كباجو حسدي كباجو نما تكو دندقو وفرت بيكو دندقا إنو إساتي ويتين كتشوبا فتوش ملالي بتتولي ما رأيتك اليوم ولا جلد مخبعتي جدي وانا كان بريد التكار جيم بيقول لك اما كان بريد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ثم كيسنيو إدو سنجرتني تنجيني ربي رفي سنبرها قبوت سنجر أكما يرو دربي الدنيا دوكتا جني كاسني أستاذ كين أستاذ بساولين سجنتاب الله وايجني في واي سحر الرتي إرقاب الأوفية ساقبو أكاسما برنوتا قد إرى أرغتا ترتان إسيني دبرسيني تري سجنتا كان هر ألالو في ديم سجنتا سدفا يوكان أمو وتدوري سدفا واي بوداتي يوكان أمو جانا مواجد شودا مهدوري كان الرابوية هرأس أستاذ كين أولين كبني ديبني جرة سجنتا كين نبوية هرأ هون ديكي سنيو برتي تاني أكرا فيدم تان أكرا لقي فتن نبديسني راقب أكاسما أمو ولي شير قدا برنوتا شريفة إسنس قودم توتا أجري كنا تأسين جرتي بربادا مي أستاذ كينان سلام جنيني ولدت ديبنا أستاذ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا ديبنا أنا مس بجنا جهان بستني سنجلا. سنين اللي الفاضة قالتهم ما بجنا قال ويدني أكون ما تقول نبضهم. ما شاء الله. أيه أرمو واي بداتين ولدت ديبنا جرا مي وسو معلوم ما بداتين سين درتي برباج سما سجنتا كناتي في أمني مالك الرافع دم مكوب نكاسا شوانا مو حواسا بل أن لي سلام جلاتي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم وبعد أمتكين يكبا جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جسد جتشو يوكين هنا فجتشون ميشوتي سوكيتك اسم من سوكي أك سوكي تكوتي كل ما أسيا سوكي كنا كذا قربوا بيجو نمني هنا فبالبلا بنام جنان سوكي ما أسياهم تدلقوا بنا تجري الرمان ما لي في نما حسدوا هنا فتنا مجلسوا ده نما جيسون ما أسيا الركبائر نما هنا فتو نما الدكوتو ما أسيا قرقودا كيساتك نما هنا فتو نما حمدا يا محمد ما أسيا قرقودا ما أسيا كيسا قرقودا نما هنا فتو شري ففكتو وانا الددا تفرتكم بان قبل سرت دلدي رجا فكتو سرت بايا سدوبا سي ابارا مكا كينياتا ولي غلطتي بلبله هنافا نمني بلبله بني سيني سوقي يوكي مولي ودچ ما اسيان هندي كيسا غرغرو كغياتو كجهنم التفرمات اوتا بنا تجري كناف ومن شر حاسد اذا حسد والعياذ بالله ايه استاذ غراغرما اساس معلومه بوداتس akkasuma budaa keessatti wantoota argaman wantoota akka hisdii yookaan ammoo hinaaffaa jennee waamnu kana jechuudha addaan baastanii nu himtanii jirtanii mee garaagarummaan hinaaffaa jennee fi yookaan budaa jennee jidduu jiru garaagarummaan isaanii jiru cuunfatti kana jennee addaan akka baafannuuf osoo irraa nu himtanii. Hisdii fi yookiin hinaaffaa fi budaan waa lama keessatti wal galu waa lama achitti waliin galan lamaan keessatti kan wal galan lameenuu miira fokkattuu yaaduudhaan wala. yaada gadhee miira fokkataa qabaatudha. Tatakayyafu lubbuun isaanii keessa isaaniitti waa wahii yaaddi taa'ee nama tokko isaa bareedaa yoo arge isaa daalachaa'e isaa cabe isaa fokkate isaa caccabee butute jedhee yaada. Hinaaftullee yookiin budaallee lameenuu miira fokkattuu yaadu. Lama keessatti yaadu lachuu lameenuu yaada fokkattuu. Yaan isaanillee qaama isaaniitiin ala bahee qaamota itti yaadan san shiratti xaxan san hinaafan yookiin budeessan san cabsuu yookiin miidhuu ni danda'an idni rabbika alkawnii sharcii miti. Shari'atti rabbi nayyamne ka akkuma siistama addunyaadhaaf rabbi lafa kaa'ee
إذن القدري يوكين إذن الكوني كذا نينو لما نسلامه أما سني أجتي غراغرون من إساني كمبرا بدان آمان جراتين دركم سمي إساس سير كتوف آمان سبرا جراتين دركم حتى أصوب اللالي تهي بلالين بدان تهجران ولا معي ممني جنكم نلي لأنه سمين أرجوك فكيسان يبغو وانسان أرجوك فانيمتي اتهمتين ما توك إبالو هوري أكنا كبا إبالو كنكولات أكنا كبا وجي أكنا تلفتي سوكي أكنا بناتي يتيمتا نانو مسألة إيه نانو مسألة اللي قال لها مال جنريف شراري إجا كيسابه شرارين كن إنه كان قاما قاوة نماتي قالوا إنه قيم بفكنا لفكاي رحمة الله عليه سمين وري بداك أبو سمي بفاتي والفكات بفا لما رسول ربي صلى الله عليه وسلم ملكي ست اللي أقرتن بدون إنذار وارنينجي تكملي أكي كتشيس تكملي أجيس على رسول سلا بوفني من سين أكا شريعتي سيرقنتا جيني كي سبب بنيدة برسيني إن أجيفة تكتن والسينتي أرقيتين أجيفتو جني تأودن دان جني مسلمة في قنو برواج إيه بوفني تكو البتري كده تكو مو ضد في يدين كده بوفني لما كنت النبي محمد صلى الله عليه وسلم يلتمسان البصر ويسقطان الحبل الولد وفي رواية الولد إجا تكت مسلالني إجا لما جامسو والفقراء الدرب جاء الرسول كان كيف تكو ذو طفيتين كده مكون طفيتين جون طفية يجب الرأف إن إساتو السرارة لما تقدر رقم بوفا السرارة أدي لما تقدر رقم بوفا قراتش سرارة أدي لما تقدر رقم سنين سو كلين بكم تأجي فمكم كإسا جانو فكتاني مو البتري كده بوفني البتري يدا مكون بوفا تنكارك الدنيا كامان اللي سنتيمتر جاتنا وقفا دير النساء إني قد سنتيمتر جاتنا جوان جزي راموتيكا وان جزي بوفوت الدنيا كيسا كهار كانت كابون دنديني يدا بوفا سنيقون بوفا كيسا كإلمي نمار كان كابون دنديني إسا إنين كوني والجدي ويتتا قراجة كله بفنا قراجة كلاري تكون قبل فلا بفتو أفان إساتي في الدوبة إسات دبي كنا ندتو ترى دوبة سا يوم أربعة قرنا فيجا وأربعة قرنا سفيجا كناف بفنا يكون سمي شديد الخطورة أكل الدنيا تسمي إذا صدر كادورا كان جل القرآن ما كهم اللي وفاء البتري رب النبي محمد صلى الله عليه وسلم منت اللي في الحل والحرم مكة كم تؤكد الجسم بفنا سمي بفيس جنين والجريء إجان سلالو قفان سميد ساسر كتو إجان سلالو قف يسقطان الحبل والتمسان البصر اللي بفني لما نكوني بفيو الكأي سلال قف إلالش قفان إجا سجامسو ألفا دبرتين تك يو تري دبرتين لي ويتأرقي تيري فالنوت الراجد أن بفسد ويتسأرقي تي سمي ربي سركاهي في سودا ربي سركاهي دبرتين ألفا قبضي أرقي تي ألفا شيء رابا هجدا نبي محمد صلى الله عليه وسلم تكا وسو إسينو أرجوبات بوفني قفتي كأكا وهيك سبوفني كو أكانوا الجري ولا عليه سمين إساء تكتلو إجالالي قفان الفقراغات هذا أسينا فان هكيسيسا دايش الراباسو والفقراغات ورزي سمي إجاب بداك أبو اللي بفت سمين إساني بفا سمي بفا كنا والغلاجرا وري بدا من مهندتو بدا مو كيسانا نقرين بدا هذا كنا تلفو ديم نسون قرو سمين دلنا مالي أكما سمي بوفا كناتي والكأني سلالو قفان شرارين إجساني كيسابه قامنا ما تدومي قامنا ما لفانقه دندا كناف هناف فادي بدان غراغرمان هنافان يو إني دبتي يوكين إني يادي يوكين كروستي لالي مالي نمرقوتو تكو غراغرمان بدان مو تكتو ما أرجين حتى نياتو يوم بيكو بيزي غريب تهم بيكو سمي كنا ورالو يوم بيكو أكما دين كسي فتبرا كفا ديما نمتج سن كفو دندا وكي ميشان سن شابو دندا وكي نسون بدو دندا أرجو قفاني حاسدني نافتوني مو أرجو شرطينيتي ولا قامتي لما فانك ورث دبني برجلات شندركم بودان برجلات شندركم نافتوني مو وصوبها الليتها إيه بهت دبتي سمي بسارة هو دندا أجدا أنا ربين بدا دي سي قرآن كيسبتو من شر حاسد إذا حسد الندف قبتي ثاني غراغرو ما ثاني كولا ما ندبتو غرين كانوا سبحان الله
nama sodaachisaa wayita himanii subhaanallah rabbi nu haasiisu walumaa galatti garaagarummaan isaanii cuunfattee kana ta'e addaan baafachuun sirriitti salphaadhallee danda'amallee jechuudha. Kanatti aansuudhaan akkuma reef haasaa keessatti kaaftanii mee nama maratu budaadha moo nama muraasa ija wayita jennu iyyuu tana keessaan calariin baha waan ta'eef namni martuu budaadha moo mee akkam addaan nu baasa bakka kanatti? Asitti ulamaan islaamaa namni sammuu guutuu qabu hinaaffaan sammee dhokfata waljaahilu aw al-ahmaqu yubdihi gowwaa yookiin wallaalaan harkaa mul'ata yookiin mul'isaa jedhan. Alhamdulillah.